Quiero agradecer al rey, a su majestad. أود أولا أن أشكر جلالة الملك على كل الدعم والحب الذي غمرني به. شكرا جلالة الملك، إنه أمر لا يصدق مدى الاهتمام الذي يوليه لكرة القدم والعناية التي خصني بها وأفراد عائلتي. من جديد، شكرا لجلالة الملك. إنه لفخر كبير أن أتواجد في المغرب وأحظى بكل هذه العناية، وسأبذل قصارى جهدي كي أرد ذلك في الملعب. Que gracias por el apoyo. شكرا لكم على الدعم والحب. أنا واحد منكم وجد ممتن للشعب المغربي. سأبذل قصارى جهدي لأجعلكم فخورين بهذا القميص الرائع للمنتخب المغربي. Quiero agradecer al rey, a su majestad. أود أولا أن أشكر بزاف نكون هنايا، ونتمنى ان شاء الله نكون مزيان هنايا في هاد l'opportunité اللي عندي، ونتمنى ان شاء الله غادي نخدم بزاف باش نطلعوا الفوق l'équipe. دياس jugador top، estamos contentos يكون هنايا معنا، وان شاء الله es un jugador que nos va a dar mucho ان شاء الله، así que estamos todos muy contentos. ايوا انا دائما ملي كندخل نلعب الكره كنترينار وكنعطي دائما 100% ديالي. À part la calidad، عندي اللي كي característica ديالي هي l'actitud اللي عندي. دائما ما عمري كان agachar الراس ديالي، دائما كنمشي الفوق. Así que ان شاء الله غادي نعطي ال maximum ديما، وانا فرحان بزاف. هذا شو غادي نقول لكم واحد الحاجه: انا ملي كنت صغير، والله والله، ربيع طقاسه يقدر يقول لكم، والعائله ديالي، ماما وبابا، انا ملي كنت صغير والله كنت كنحلم نكون هنايا، والحمد لله l'oportunidad عندي، así que ان شاء الله غادي ن aprovechar al máximo. رمضان كريم para todos. كيف؟